الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في اول فيديو في دروس اللغه الفرنسيه الخاص بتحضير مباراه تعاقد دوره 2019 ان شاء الله. اذا اول درس غادي نبداو هو غادي نهضروا على لي تيب دو فراز. اذا بالنسبه لي تيب دو فراز، اذا كعنوان بالنسبه لي تيب دو فراز، لي تيب دو فراز اذا كاينين 4 ديال لي تيب. دونك il existe 4 types de phrases. Il existe 4 types de phrases اللي هما اذا كاينه التيب الاول اللي هما لي فراز ديكلاراتيف. اذا كاينه لا فراز ديكلاراتيف. اذا هاد لا فراز ديكلاراتيف شنو الدور ديالها؟ انها كتمكننا اننا نعطيو واحد لانفورماسيون واللي كيميزها هو انها كتسالي بان بوين في الاخر. اذا لا فراز ديكلاراتيف permet de donner une information et se termine à l'écrit par un point. Et se termine par un point. هذا بالنسبة للنوع الثاني. إذا بالنسبة هذا بالنسبة للنوع الأول. بالنسبة للنوع الثاني ديال لي فراز اللي هما لا فراز انتيروغاتيف. إذا الدور ديالها permettre de poser une question. Donc permettre de poser une question. Et se termine par point d'interrogation. إذا par point d'interrogation. بالنسبة للنوع الثالث اللي هما لي فراز exclamative. الدور ديالهم هو انهم permettre d'exprimer un sentiment. Donc permettre de exprimer un sentiment et se termine à l'écrit par point d'exclamation. ثم النوع الرابع والاخير ديال لي تيب دو فراز رابعا اللي هما لي فراز امبيراتيف. اذا بالنسبه لهاد لي فراز امبيراتيف permettent de donner un ordre ou un conseil. Donc permettent de donner un ordre ou un conseil et se termine par point ou point d'exclamation. يا اما كتسالي بنقطه او لا بعلامه تعجب. اذا هادو لي تيب دو فراز اللي كاينين هما هاد الربعه. اذا الاولى قلنا كتسالي كتعطينا اون انفورماسيون كتسالي بوين. الفراز انتيروغاتيف كتمكننا اننا نطرحوا واحد السؤال وكتسالي بوين ديكسكلاماسيون او بيان بوين دانتيروغاسيون. بالنسبه للاكسكلاماتيف بيرميت ديكسبريمي ان سونتيمون وكتسالي بعلامه التعجب. والامبيراتيف كتمكننا اننا نعطيو واحد لوردر او لا واحد النصيحه وكتسالي يا اما ببوين يا اما بوين ديكسكلاماسيون. ودابا غادي نشوفوا لو جروب نومينال سوجي. دونك لو جروب GNS, le groupe nominal sujet. Alors le groupe nominal sujet peut être يعني يقدر يكون peut-être تا هو عندنا فيه 4 ديال الحالات. دونك peut être un nom propre. دونك يقدر يكون un nom propre بحال مثلا سمير، علي،
مثلا فاطمة إلى غير ذلك. ثم يقدر يكون ان نون كومان، ان نون كومان بحال مثلا ما سور، مون فخير، لي زيلاف مثلا الى غير ذلك. ثم هاد لو جروب نومينال سوجي بوتيتر ان برونون، يقدر يكون ان برونون، يقدر يكون ايضا ان برونون بحال مثلا جو، tu الى غير ذلك، il، elle et ainsi de suite. ثم يقدر يكون ان جروب دو مو، ان جروب دو مو، دونك ان جروب دو مو اللي هو مثلا مثلا لو في ou bien le fils de ma sœur ou bien les parents de Ali الى غير ذلك. دونك هادو هما لي جروب نومينال سوجي، يقدر يكون واحد من هاد الربعه. دابا غادي نشوفو لي زارتيكل ديفيني اي انديفيني. اذا لي زارتيكل ديفيني اي انديفيني، اذا ديفيني اي انديفيني اي انديفيني. اذا هاد لي زارتيكل ديفيني اي انديفيني كيعطيونا او لي زارتيكل ديفيني اي انديفيني كيمكنونا اننا نانديكيو لو جونغ اي لو نومبر دي نون. دونك انديك، دونك باختصار نقدروا نقولوا لهم il indique le genre et le nombre, indique le genre et le nombre des mots ou bien des noms. وهما فيهم قلنا جوج الانواع. اذا بالنسبه للنوع الاول اللي هما لي زارتيكل ديفيني، اذا بالنسبه لي زارتيكل ديفيني هما مثلا كاينه لو لا لي ال apostrophe a u ou bien pluriel ديالها اللي هو a u x. هادو بالنسبه للديفيني. وبالنسبه للنوع الاخر اللي هما انديفيني، بالنسبه لي زانديفيني هما شكون؟ هما ان، اون و دي و دو. اذا هادو لي زارتيكل انديفيني. ودابا غادي نهضروا على لي زادجيكتيف بوسيسيف. اذا لي زادجيكتيف بوسيسيف دوبل اس عاود دوبل اس بوسيسيف. اذا هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف اشنو كيديروا؟ détermine le nom وأما تيميزهم هما أنهم ils s'accordent en genre et en nombre, avec les noms qu'il accompagne. وهاد لي زادجيكتيف بوسيسيف باختصار راه هما مون، وكاينه طون، سون، ما، تا، سا، كاينه تي، وكاينه سي ماشي بالسي وانما اس، وكاينه نو، ان او اس، وكاينه فو، في او اس، كاينه نوتر، وكاينه فوتر، وكاينه
L'heure sans S. L'heure. إذن هادو كلهم indique la position. ودابا غادي نهضروا على les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs. Les adjectifs démonstratifs. Démonstratifs. S à la fin. Les adjectifs démonstratifs, بكل بساطة, ils servent à désigner quoi? Désigner un nom qui est connu. اللي هما ce, كاين الأول, ce, وكاين set, الماسكولين, و set ديال الفيمينين, et C. ماشي avec S وإنما avec C. إذن في هذا الفيديو الأول غنكتفيو بهذا الشيء هذا. إلى اللقاء حتى الفيديو الآخر إن شاء الله.